الأستاذ والزميل الصحفي حمدين صباحي. زميل صحفي، أنا كنت بشتغل معاه في الكرامة، جورنال الكرامة. إحنا الحقيقة عندنا جواب أو خطاب، وثيقة اللي أمام حضراتكم صادرة عن شركة النساجون الشرقيون التي يمتلكها رجل الأعمال محمد فريد خميس، عضو أمانة سياسات الحزب الوطني المنحل، اللي الأستاذ حمدين 24 ساعة بيشتم فيهم، اللي الأستاذ حمدين طالب بعزلهم سياسيا، اللي الأستاذ حمدين طالب بمحاكمتهم، اللي الأستاذ حمدين طالب بفحص ذمتهم من مالية واحد واحد. هذا الخطاب قد يكون خطأ كله وقد يكون صح كله، ولكن الحد الفاصل هنا الأستاذ حمدين يطلع يرد على هذا الخطاب إبراء لذمته، ونحن لا نشكك في ذمة الأستاذ حمدين صباحي. خلوا الخطاب معانا يا جماعة، هقرا لكم مضمون الخطاب. الخطاب من السيدة فريدة خميس. مش عارف بقى فريد خميس دي بنت الأستاذ محمد فريد خميس ولا شقيقته، المهم هي عضو مجلس إدارة شركة النساجون الشرقيون. بتقول إيه في الخطاب؟ عزيزي السيد حمدين، مرسل إليكم بيانا بكافة المبالغ التي دخلت حسابكم بموجب شيكات بنكية، وأيضا بكافة المبالغ التي تم تسليمها كاش لمندوبكم المعتمد. سبق وتكلمنا بخصوص ما تم إنفاقه من أموال لدعم حملة ترشحكم، خلوا الخطاب معانا ما يروحش بعيد، ترشحكم للرئاسة. كما سبق وأكدنا أن هناك أخطاء قد تكون واردة في حساباتكم، أو قد يكون هناك سرقات أو اختلاسات قد تمت بدون علمكم، ونؤكد لكم أنه ليس من المعقول إطلاقا ممارسة أي شكل من أشكال الابتزاز والتهديد والوعيد من قبل بعض أعضاء حملتكم، أعضاء حملته مش هو، الأمور تبقى واضحة، الانتخابية. لذا نأمل منكم التحقيق ومراجعة حساباتكم بكل دقة والتنبيه، مشددا على أعضاء حملتكم الانتخابية بالكف عن هذه الممارسات التي لا تليق بكم والغير مقبولة من قبلنا. يعني هم مش عايزينها ومش قابلينها، حتى لا نكون لنا مواقف أخرى تجاهها، يعني هنا دي لغة تهديد. ثالثا، شيك رقم الشيك اللي هي بتتكلم عنه الأخت فريدة، اللي في الجواب اللي أنا الحقيقة مش عارف هو صح ولا غلط، لحد ما الأستاذ حمدين يرد علينا والبيان على من ادعى. لو الأستاذ حمدين شايف إنه غلط حسب قانون النشر يطلع يقول لنا إنه غلط ويجيب لنا ما يكذبه، وفي الحالة دي أنا جاهز. شيك برقم 3 وحايد 3698 محرر بتاريخ 28/3/2012 بمبلغ أنا ما بعرفش في الأرقام الكبيرة. قولوا لي يا جماعة، ده 400,000 ولا 4 مليون؟ أنا متعود أصلا على الحاجات اللي على قدي. 400,000 جنيه مسحوب على البنك العربي الإفريقي الدولي فرع جزيرة العرب المهندسين، قيمة التبرع الشخصي للسيدة فريدة خميس مسلم ليدك شخصيا. بالنسبة لي أنا ما عنديش تعليق، ده خطاب وده نصه وأنا بشكك فيه لحد ما الأستاذ حمدين يطلع يأكده، وهو زميلي يعني مش هينفع أدعي عليه، ومش هينفع أشوف جواب زي ده بدون ما نعرف من أستاذنا اللي احنا الحقيقة بنعتبره على سبيل المثال رمز لينا في المهنة صحة الكلام ده إيه. لو الكلام ده خطأ أستاذ حمدين يطلع يقاضي كل واحد